ترنم صبوح صباحي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. So this is the maqam of tarannum. It's called sabahi. It's to keep you awake. أذان الظهر مقامات ترنم ميلودي حجاز. Hijaz. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أذان العصر ميلودي ترنم رسم مسلم. Misr. The third is the Asr, is the Egyptian side. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أذان المغرب أذان المغرب أذان بسرعة كثير. Maghrib has to be very quick because Maghrib comes in and goes out. مقامات ترنم سجع. Sajah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. So no mad. سجع. أذان العشاء ميلودي والشاكي حسيني حزين يعني هذا. The Isha is the end of the day, so it's a sad melody. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أيد كلمة الحق. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.